أهلا بكم. وصفتنا اليوم أحلى وألذ وأطعم وصفة خبز التوست في العالم. مستحيل حتجربوا أي وصفة تانية بعد الوصفة دي. ناجحة 100%، ومكوناتها سهلة وبسيطة، ما فيهاش بيض، وهتنجح معكم من أول مرة لو التزمتوا بالمقادير وبالخطوات اللي هشرحها لكم بالتفصيل. ولو أول مرة تشوفوني، أهلا بكم في قناتي. أنا اسمي بشرى، بحب الطبخ وبحب أشارك الوصفات أو الأكلات اللي بتكون ناجحة والناس القريبة مني بتحبها، فبحب أشاركها معاكم. لو أول مرة تشوفوا قناتي ما تنسوش تشتركوا، ولو كنتم مشتركين ما تنسوش تفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد فيديوهاتي. طبعا الفيديوهات اللي جاية أحلى وأحلى، عشان كده ما تخلوهاش تفوتكم. دلوقتي يلا معايا نشوف المكونات وطريقة تحضير خبز التوست في البيت اللي مستحيل هتستغنوا عنه أو تحضروا أي وصفة تانية أو تشتروه من برا بعد الوصفة دي. في الفيديو ده أنا هستعمل العجانة الكهربائية، بس لو ما كانش متوفرة عندكم استعملوا اليد. أول حاجة استعملت معلقة كبيرة من الخميرة الفورية، ملعقة سكر، وهضيف عليهم كوباية إلا ربع مية دافية. ما تستعملوش المية السخنة عشان المية السخنة بتبوظ الخميرة وما بتخليهاش تتفاعل، فما تستعملوش مية سخنة بليز. نحرك المكونات كده مع بعض ونغطيهم ونخليهم على جنب من غير ما نحركهم لمدة 5 إلى 10 دقائق على حسب درجة حرارة الغرفة. الخميرة لازم تكون زي كده بتعمل فقاعات. لما تبقى بالشكل ده يعني هي جاهزة عشان نكمل أو نضيف باقي المكونات. هزود عليها نص كوباية حليب بدرجة حرارة الغرفة. كمان هزود عليها ملعقة صغيرة ملح، وهنزود عليهم 3 كوبايات معايير دقيق خبز. لو مش متوفر لديكم يعني مش متوفر عندكم دقيق خبز، ممكن تستعمل دقيق متعدد الاستعمالات، مع انه يستحسن استعمال دقيق الخبز لانه بيكون متكامل وبيستحسن استعماله في جميع وصفات الخبز. بعد كده هنخلط المكونات بالخلاط الكهربائي لمدة 3 دقايق أو لمدة 7 إلى 10 دقائق باليد. بعد لما تتلم معانا كده المكونات مع بعض، هنبدأ نضيف عليهم 3 معالق زبدة لينة بدرجة حرارة الغرفة، وهنضيف يعني ملعقة تلو الأخرى، مش هنضيفهم كده مع بعض بس هنضيفهم بالتدريج. بعد ما نكمل ال3 ملاعق زبدة هنوقف الروبوت وهنكمل دلك العجينة باليد. زي ما انتم شايفين العجين قوامه ليكويدي يعني خفيف وبيلصق بالسطح، ما تخافوش وما تضيفوش اي دقيق ابدا. العجين هيتلم معاكم بعد يعني فعلا دقيقتين من العجن، وهيبقى متماسك بالشكل ده زي ما انتم شايفين. نعجنه بالراحة من غير عنف يعني بالراحة بالراحة عشان يعني ما يفسدش القوام بتاعه، ونفضل كده نعجنه بالشكل ده لحد ما نحصل على يعني عجين ملموم وشكله كده ألمس بسطح ألمس. تقريبا هنعجنه لمدة 3 دقايق مش أكتر، ما نحاولش يعني نعجنه أوفر. بعد كده هنشكله على شكل كورة زي كده، وهناخد وعاء ندهنه كويس بالزبدة علشان العجين ما يلزقش معانا لما يختمر. بعد كده بعد ما ندهنه كويس هنحط فيه العجين وهنغطيه ببلاستيك غذائي، وهنضيف عليه هنغطيه بفوطة عشان نسرع عملية الاختمار، وهنخليه على جنب من غير ما نحركه لمدة ساعة أو لحد ما يضاعف حجمه. طبعا هنا أنا سبته لمدة ساعة. بعد ساعة ده شكله. هشيل البلاستيك الغذائي وهديه كده بوكس عشان أفشه من الهواء وهقلبه على السطح، وهستعمل المدلك عشان افرده. احنا محتاجين عجين يكون كده رفيع، مش رفيع قوي بس يكون سمكه 1 سنتيمتر عشان احنا هنلف العجين على شكل رول. طبعا الخطوة دي مهمة جدا في تشكيل التوست، وكمان لازم انه يعني نفرد العجين بشكل يكون مناسب لحجم القالب اللي احنا مستعملينه. ولو كان العجين يعني أكبر من حجم القالب ممكن إنكم تقطعوه وتشيلوا الزوائد.
عادي مفيش أي مشكلة. دلوقتي هنلفها على شكل رول بالشكل ده بالراحة وبحنية. يعني الوصفة دي عايزة راحة وعايزة حب، فكل ما اديتوها وقت كده وحب هتطلع معاكم أحلى وأحلى. زي كده أنا بحط الجوانب تحت الرول. ده شكل القالب اللي أنا استعملته في الوصفة دي. ممكن استعمل أي قالب مستطيل الشكل. دهنته كويس بالزبدة، ودي خطوة مهمة جدا جدا. وهغطيه كده بعلبة زي ما انتوا شايفين عشان ما يلتصقش السطح، سطح العجين لما يختمر ما يلتصقش بالغطاء. غطيته بالعلبة وبعدين فوطة وخليته على جنب لمدة ساعة تانية لحد ما ارتفع حجمه زي ما انتوا شايفين كده. وسخنت الفرن على درجة 350 مئوية من أسفل بس، ودخلته الفرن لمدة 45 دقيقة. وده شكله بعد ما خرجته من الفرن. شوفوا الحلاوة دي، خفيف وريحته تجنن. طبعا لما تخرجوه من الفرن ما تغطوش، خلوه فوق الراك أو الشبك اللي انتوا شايفين، وخلوه يبرد بالراحة. أهم خطوة بقى إنه تخلوا الخبز يبرد لمدة 3 ساعات قبل ما نقصه. تاني أهم خطوة إنه نقصه بسكين الخبز اللي هو كده بيكون مسنن من تحت أو على شكل منشار. تالت أهم خطوة إنه نقصه كده بالراحة وبحنية. يعني الخبز ده مش عايز عنف من البداية، من أول خطوة لآخر خطوة لازم نكون كده حنينين. ولو التزمتوا بالخطوات والنصايح اللي أنا اديتها لكم في الفيديو ده، أوعدكم إن الوصفة هتنجح معاكم من أول مرة. التزموا بالمقادير وبالخطوات ومفيش حاجة يعني هتوقف ضدكم. الوصفة هتنجح معاكم ومن أول مرة، وهتدمنوا عليها من كتر ما هي حلوة كده ونعومة. لو عجبكم فيديو اليوم ما تبخلوش علي بلايك وبكومنت، ولو لسه ما اشتركتوش اشتركوا وفعلوا الجرس. شكرا على المشاهدة، واشوفكم على خير في الفيديو الجاي. مع السلامة.